بدرو حبيبي سعد لي صباحك وكل عام وانت بخير وتحياتي لك والألهام لكل الحبايب بالإذاعة ويسعدني أني أوجه معايدة لكل الجالية العربية واللبنانية خاصة بمناسبة عيد الأضحى المبارك أعاد الله علينا وعليكم أحبائي من حبيبي بدرو إلهام بصوتي بيسعدني أني لكم كل عام وانتم بخير عيد أضحى مبارك عليكم وعلى الأمة الإسلامية والعربية إن شاء الله وقريبا نكون سوا إن شاء الله بإستراليا تحياتي لكم ولي توفيق مباشرة مع إلهام وبيدرو نجومكم المفضلين كل يوم جمعة بعد الظهر حصريا لكم بأستراليا من GME أستراليا.